بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الكيمياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. الآن مع تمرين جديد من تمارين درس سويفي تومبوريل دون ترانسفورماسيون شيميك فيتاس دو رياكسيون. المعطيات التمرين ديالنا كتقول اون ميلونج ان انستون تي تيغال 0 ان فوليوم في 1 تيغال 50 مليلتر دو اوكسيجيني H2O2 de concentration C1 est égale à 0,056 mol par litre, acidifié, يعني l'équation de réaction va être milieu acide, par quelques gouttes d'acide sulfurique et un volume V2, et dans le deuxième réactif, un volume V2 est égal à 50 ml d'une solution de iodure de potassium K+, plus et moins, de concentration molaire C2 est égal à 0,20 mol par litre. On répartit le mélange sur 10 béchers. Dans là, il y a le dosage. غادي يفرقوا على 10 ومن بعد ياخذوا كل مره ياخذوا ان بيشير ويديروا الدوزاج. نمشيو يسجلوا الغادات اللي خداو فيها داك لو بيشير، يديروا ترومباج يعني يديروا لو غلاسي ومن بعد هنا ا ريزون دو 10 مليلتر بار بيشير. Il se passe dans chaque bécher une transformation chimique d'équation de réaction. إذا هي هذه l'équation de la réaction اللي étudiée. إذا هذه لا ترانسفورماسيون اللي كتوقع في لو بيشير. مزيان. À la date t est égale à 60 secondes, on ajoute 40 ml d'eau glacée. إذا شفنا l'eau glacée شنو هذا الترومباج ولا الترومب، شنو الهدف منه هو arrêter la transformation. علاش؟ لأن كنستعملو دو فاكتور سينيتيك اللي هما لا ديلوسيون اللي كتهبط لا كونسونطراسيون و لو ريفرويديسمون اللي كيهبط لا تمبيراتور، وبالتالي كنفرانيو لا رياكسيون. Au contenu d'un bécher puis on titre يعني كنديرو dosage par une solution de thiosulfate de sodium Na++ S2O3 دو موان. إذا دخلت هنا راه كاين واحد الخطأ، هنا كينساو واحد 2، هنا راه خص تكون Na+ حتى واحد 2، هنا ما عندناش غير مؤثرة في هذه الحالة هذه، ولكن كنا خدامين في لا كوندكتيفيتي كانت غتكون دير لكم مشكل. هنا على باش عرفتها لأن S2O3 دو موان عنده دو شارج نيجاتيف، هنا خص يكون عندنا لا نوتراليتي ديال لا سوليسيون، خص يكون عندنا دو زيون Na+ مع كل وحدة ديال S2O3 دو موان. Deuxième بحالنا de concentration molaire C est égal à 0,04 mol par litre. إذا هادو المعلومات ديال الدوزاج. Lors du titrage, il se passe une transformation chimique d'équation de réaction هي هادي. إذا l'équation de la réaction ديال الدوزاج هي هادي. وكما قلت هنا الدوزاج راه ما صعيبش، ولكن الإشكال ديالو هو أن كيكونوا عندنا دو رياكسيون. إذا هنا لا رياكسيون étudiée، لا transformation étudiée راه هي هاد لا transformation 1، نقدر نسميها أنا 1. ولا ترانسفورماسيون اللي هي لوتيل ديال لوتيد، لوتيل اللي كنستعملوها كوم اوتيل باش ندرسوا هذيك هي ليكواسيون الثانيه ديالنا هنا. اذا هذه الهدف منها هو نلقاو لا كونتيتي ولا لا كونسونطراسيون هذاك اللي كنديروا التيتراج اللي هو في هذه الحاله غالبا غيكون اي 2. اذا بعد ما نلقاو معلومات على اي 2 غنرجعوا ندرسوا ليكواسيون ديالنا. اذا هذه غير باش نجبدوا لا كونتيتي ماتير ولا لا كونسونطراسيون ديال اي 2 في مجموعه ديال لي دات. On reprend la même opération pour les autres béchers à différents instants. Les résultats donnés des différents volumes d'équivalence sont reportés dans le tableau suivant. إذا هو هذا الطابلو. إذا غنحاولوا حنا نملؤوه من خلال هذا لو فوليوم ديكيفالونس، نحاولوا نلقاو لا كونتيتي دو ماتير ولا لا كونسونطراسيون ديال اي 2 ومن بعد نمشيو نديرو ليتود. كما التسمية قال لك دغيسي لو طابلو دافونسمون دو رياكسيون دو تيتراج. إذا مشيو لعند ليكواسيون دو تيتراج هي هادي، حنا تراسينا الطابلو دافونسمون بقينا نملؤوه. إذا هنايا عندنا ان 0 ديال اس 2 او 3 دو موان، هنا ان 0 ديال اي 2، هنا 0 0 2 اكس، هنا اكس اكس. إذا هنايا تي او لأن الدوزاج غندير تي د ليكيفالونس. إذا x and e عندك équivalence، هنا 2x في l'équivalence، هنا n0 moins ديال e moins x، n0 moins x في l'équivalence، هنا n0 moins 2x، n0 moins 2x équivalence. إذا هو هذا. إذا هنا ما كيهمناش ليطا فينا، كيهمنا ليطا ديكيفالونس في الدوزاج. لا كيسيون اللي من بعد قال calculer la quantité de matière M de I2 dans chaque bécher en fonction de C et V équivalent. إذا شفنا هنايا l'équivalence، عندنا علاقة l'équivalence شنو كتقول؟
à l'équivalence. باش عرفنا l'état d'équivalence هي l'état اللي كيكون لو ميلونج رياكسيونيل لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي دو رياكتيف تيترون و تيتري بجوجهم يكون كيكونوا ديسباري اونتيرمون من الميليو رياكسيونيل يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم في ليكيفالونس كيكون كتساوي زيرو. اذا مشينا هنا لعند هادي غتساوي زيرو وهادي غتساوي زيرو. اذا ان ديال اس 2 او 3 2 موان في ليكيفالونس. اذا هادي لا كونتيتي دو ماتيير هذا في ليكيفالونس. اذا هادشي مكتوب هنا موان 2 اكس ايكيفالونس كتساوي زيرو. يعني من هنا اكس في ليكيفالونس كتساوي لنا ان زيرو ديال اس 2 او 3 2 موان سور 2 اي. بنفس الطريقه لو دوزيام رياكتيف يعني ان زيرو ديال اي موان ولا ديال اي 2 ان زيرو ديال اي 2 هذا اي 2 هنا ان زيرو ديال اي 2 موان اكس ايكيفالونس كتساوي زيرو يعني اكس ايكيفالونس كتساوي لنا ان زيرو ديال اي 2. اذا هنا كنستخلصوا من هذه العلاقه الاولى والثانيه بانه ان ديال اي 2 كتساوي لنا ان ديال اس 2 او 8 2 موان سور 2 و ان ديال اس 2 او 8 2 موان راه هي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون. اذا نمشيو نشوفوا المعلومات. اذا لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون تيترون في لو فوليوم لي اجوتي ا ليكيفالونس سور 2. اذا هاد ان لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليسيون هادي هي السي سماوها السي هي 0.04 غتجينا هنا السي في او سور 2. اذا هادي هي لا غولاسيون باش نحسبوا ان ديال اي 2. اذا شنو قالوا لنا بالضبط نشوفوا السؤال واش جاوبنا ولا ما هذيك. قال كالكول لا كونتيتي ماتيير دون شاك بيشير اون فونكسيون دو سي اي في ايكيفالون. اذا هي هادي ان اي 2 كتساوي لنا. اذا هنا اون فونكسيون هنا راه السؤال ما واضحش لان هنا كان خاصهم يقولوا لنا اكسبريمي ولا كالكولي. اذا حنا دابا لقينا الاكسبرسيون ولكن طالبين لنا كالكولي. اذا كالكولي خصنا نمشيو نحسبوا. اذا غنمشيو ناخذوا داك لو طابلو اللي عندنا هذا لو طابلو هذا ونحاولوا نزيدوا هنا واحد لاكاز ونخدموا بها. نرجعوا للعلاقه ديالنا اللي لقينا هي هذه. اذا ان ديال اي 2 في اي لحظه هي سي قلنا 0.04 فوا في او سور 2. اذا غتجينا هي 0.02 فوا في او. اذا حنا غنمشيو لعند غناخدو هاد العلاقه هادي ونجيو لهنا لهاد لو طابلو هذا اللي عندنا هنا وغادي ناخدو هنا في هاد لو طابلو وناخدو هنايا 0.02 ونضربوها في هاد 2.2. اذا غتجينا هي 0.44 مول ميلي مول لان هادو عندنا بالمليلتر غتخرجوا لنا بالميلي مول. اذا 4.8 غتجينا هي 0.96 6.3 هي 1.26 هذه هي 1.46 هذه غتجينا هي 1.8 هنا غتجينا 2.12 هنا غتجينا 2.34 هنا غتجينا 25.4 هي 2.54 هنا غتجينا 2.74. لان هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير اللي كاينه في شاك بيشير في كل داط. اذا بداك العلاقه اللي حسبت. لان هذا هو جواب السؤال الثاني. نمشيو دابا عند لا كيسيون سويفونت. هنا قالك اون ديدوير لا كونتيتي دو ماتيير اند اي 2 في لا داتي بور لا توتاليتي دو ميلونج ا شاك انستون. اذا لو ميلونج شنو درنا حنا لو ميلونج؟ اذا لو ميلونج قال قسموه على دي بيشير هاي. اذا لا كونتيتي ماتيريال غتكون في ان بيشير غتكون هي 1 سور 10 من لا كونتيتي ماتيريال ديال لو ميلونج. اذا داك هاد الطابلو اللي عندنا هنا غنضربوه فاش غنضربوه فوا 10. اذا غنمشيو ندون لي فالور هنايا ولا غندير هنايا. اذا هنا ان ديال اي 2 في لا دات تي في هادي لو ميلونج راه هي ان عند اللحظ ديال اي 2 اللي كاينه في لو بيشير ونضربها فوا 10. اذا الا مشينا هكا نمشيو لداك لو طابلو اللي عندنا هنا ونحاول نملؤها انا هنايا الفوق. اذا هنا غتولي هادي 4.4 غتولي هادي 9.6
غنضربو كل لي فالور كلهم نضربوهم في 10 غتولي عندنا هنا 12.6 هنا غتولي 14.6 غتولي هنا 18 هنا 21.2 هنا 23.4 هنا 25.4 هنا 27.4 إذا هادي هي الكونسوماسيون ديال اي 2 في شاك انستون في لو ميلونج توتال. نمشيو لعند 4, quand dresser le tableau d'avancement de la réaction étudiée dans le mélange réactionnel, on déduit la relation entre M dial I2 et l'avancement X. نمشيو دابا عند l'équation ديال le mélange ديال la réaction étudiée, on déduit le tableau d'avancement ديالنا. la réaction étudiée هي هذه اللي عندي هنا. إذا بالنسبة لعند هاد H3O+, قالك acidifié par quelques gouttes d'acide sulfurique. إذا ما حددناش لا كونتيتي غنديرو لا اون اكسي. نمشيو هنايا الطابلو هو هذا. إذا عندنا هنايا نسمي ان زيرو ديال H2O2 هنا ان H3O+ نقول بان اون اكسي لأن ما حددوليش. هنا ان زيرو ديال اي موان هنا زيرو لو اون اكسي هنا عندنا اكس هنا اكس ماكس هنا عندنا ان زيرو موان 2 اكس هنا ان زيرو موان 2 اكس ماكس هنا ان زيرو موان اكس هنا ان زيرو موان اكس. هذا هو الطابلو دافونسمون ديال لا رياكسيون étudiée. راك اون ديدوير لا ريلاسيون اونتر ان ديال اي 2 فواحد لا دات و لافونسمون. اذا نمشيو لاي 2 نمشيو للطابلو دافونسمون. اذا نمشيو لعند ليليمون اللي عندنا عليه معلومات اي 2 نمشيو ليطا انترميديير. هادشي اللي مكتوب هنا هو اند اي 2. اذا دابخي لو طابلو دافونسمون on a n ديال اي 2 est égal à x. هي هادي العلاقة ما بين x و n اي 2 في واحد لا دات t. نمشيو للسؤال الموالي. Hack 5. Le graphe suivant représente la variation de l'avancement x en fonction du temps. هنا كاين خطأ. إذا هاد لو غراف هنا قالو في لي دوني كيقولك لا فارياسيون ديال هذا. وإلا مشينا لهنا لا عنده عطانا ان ديال اي 2. إذا هذا راه كيمثل représente la variation de هنايا n عند اللحظة t ديال اي 2 هاك. En fonction de comment évalue la vitesse volumique de la réaction au cours du temps. Non, au cours de la réaction la concentration des réactifs diminue. La concentration des réactifs diminue. وقلنا هادو كيتعتبروا بأنهم un facteur cinétique. Donc ce qui entraîne la diminution de la vitesse volumique de la réaction. Dans la question لمبعد قال لك calculer la vitesse volumique initiale de la réaction. إذا قلنا حنا لا كورب اللي عندنا هي ديال ان ديال لا كونتيتي ماتيغ دي اي 2. إذا لقينا العلاقة بين اكس ولا كونتيتي ماتيغ دي اي 2. إذا شفنا بأن ان ديال اي 2 في شاك دات هي اكس. إذا نمشيو نكتبو ليكسبرسيون ديال في ومن بعد نرجعو نكملو التمرين ديالنا. هي هادي هنا. إذا on a V, la vitesse volumique, il y a 1 sur Vs, le volume de le mélange réactionnel, fois la dérivée de l'avancement x. Et on a, puisque x est égal à 1 dial i2, alors v de t, parce qu'on a 1 sur Vs, fois la dérivée de la quantité de matière ديال I2. إذا غنمشيو دابا لو فوليوم لا فيتاس فوليوميك في دو تي غنشوفو لو فوليوم ديال لو ميلونج رياكسيونيل هو 100 مليلتر. إذا 100 10 3 فوا دي ان اي 2 على دي تي. نمشيو هادي عند لا طونجونت ا تي ايكال 0. شوفو لا كورب ديالنا فين كاينه. نمشيو عند لا طونجونت ا تي ايكال 0 هنا.
هاد لا طونجونت هادي وناخدو دو بوان لي واضحين لي كوردوني ديالهم. اذا ناخدو تي تيغال زيرو هادي لو بوان الاولى و لو بوان الثانيه هي ناخدو هاد دو ديس موان 3 هنا. اذا تي لتحت هي 160 تقريبا هنا. ياك. إذا ناخدو هادي دو بوان هاكا غتجينا بأنه هي قلنا 2 10 موان 3 sur 160 moins 0 moins 0. إذا غنلقاو بأن لا فيتاس فوليميك في لا دات تي تيغال 0 هنا تي تيغال 0 هي 1,25 10 moins 4 مول litre moins 1 seconde moins 1. إذا نمشيو لعند السؤال الموالي. إذا la question 6. La réaction entre l'eau oxygénée et les ions iodure est supposée totale. شنو كاين supposée totale؟ يعني x فينال غتكون كتساوي x max. هادشي غنشوفوه في الدرس الجاي. calculer l'avancement maximal. إذا نحسبو l'avancement maximal. l'avancement maximal عنده علاقة بلو رياكتيف ليميتون. إذا إلا كان H2O2 هو لو ليميتون إذا x max غتكون كتساوي m0 ديالو على 1. وإلا كان I- هو لو ليميتون x max غتكون كتساوي لنا m0 ديالو على sur 2. إذا هما كلشي عندنا لي دوني هنايا. غنمشيو نقولو si H2O2 est limitant. إذا x max x1 max غتساوي لنا n0 ديالو sur 1. إذا إلا مشينا لعند لي دوني غنلقاو بأن n0 ديال H2O2 هي لا كونسونطراسيون ديالو انيسيال في لو فوليوم انيسيال. إذا C1 في V1 sur 1 غتجينا هي 2,8 10 moins 3 مول. الحالة الثانية نقولو سي I- إليميتون. إذا هنا x max فالور تاع x max غتكون هي n0 ديال I- على لو فاكتور اللي عندنا في ليكواسيون هو 2. إذا غتجينا هي C2 في V2 sur 2. إذا درنا لابليكاسيون نيميريك غنلقاو بأن هي 5 10 moins 3 مول. إذا أصغر قيمة هي 2,8 10 moins 3 هادي مصالحاش. دونك x max هي 2,8 10 moins 3 مول. واللي عطانا هاد لا فالور هادي هو لو ليميتون H2O2 إي ليميتون. مزيان شوفو لا كيسيون اللي من بعد قالك بي اون ديدوير لو طون دو مي رياكسيون. إذا غنمشيو لعند العلاقة اللي عندنا ما بين هذا ان ديال I2 و x ونشوفو. إذا هي هذه العلاقة هي عندنا هنا. إذا في اللحظة تي ان دومي ان ديال I2 في اللحظة تي ان دومي غتكون هي هاد اكس نعوضوها بلا فالور ديالها عند اللحظة تي ان دومي هي اكس فينال سور 2. هذه هي اكس فينال سور 2. إذا نمشيو دابا نكتبو عندنا هنا قلنا n ديال I2 est égal à x, à t est égal à t1 demi, on a x qui est x final sur 2. Donc, n ديال I2 في لحظة t1 demi غتساوي لنا x في لحظة t1 demi. يعني هي x final sur 2. إذا هي 2,8 10 moins 3 sur 2 هي 1,4 10 moins 3 مول. نمشيو دابا لعند لا كورب ديالنا. إذا قلنا ان ديال ايدو في لادات عندهم هي 1,4 غنمشيو لا كورب هنا نقلبو على 1,4 ها 1 ها 1,5 1,4 هي هادي. لأن هادي لو بوان د لا كورب اللي غتوافقها هادي هي لادات. إذا غتجينا هي 360 سكوند. إذا دونك تي ان دومي هي 360 سكوند.